السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة جديدة بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من الكحة. سبق لي قبل حطيت واحد الفيديو على الكحة اللي هو شحال هادي ديال الكمون وزيت الزيتون. هي وصفة رائعة جدا وبزاف ديال الناس جربوها وشكروني عليها، وبزاف ديال الناس يعني بزاف شكروني عليها، سواء استعملوها هما او لا لوليداتهم. واليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه حتى هي زوينه بزاف، حتى هي فعاله ان شاء الله باذن الله تخدم معكم. ان شاء الله تلقاو عليها العلاج، وجد سهله الوصفه. يعني كنت دائما كنشارك معكم وصفات سهله، وصفات طبيعيه اللي كنكون نستعملهم. هي وصفه ديال بالنسبه لزيت الزيتون الكمون اللي كنت شحال هادي شاركت معكم. هي وصفه ديال الاجداد ديالنا، يعني دائما من الصغر ديالنا حنا كيعلمونا اننا ملي تكون عندنا الكحه كناخذوا الكمون وزيت الزيتون، الكمون البلدي اكيد وزيت الزيتون. لان هذيك الوصفه يعني معروفه جدا جدا انها فعاله، والحمد لله لقات الاقبال عند الناس وتعالجوا بها الحمد لله بفضل الله وبفضل هذيك الوصفه. فاليوم كذلك بغيت نجيب لكم هذه الوصفه هذه، حتى هي زوينه بزاف في الكحه، فعاله جدا. تقدروا تعطيوها لوليداتكم ولا راسكم. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا المكونات جد بسيطه، يعني الوصفة سهلة جدا جدا، ولكن عندها واحد المفعول قوي جدا. كتعالج الكحة وكترد داك البلغم هو داك الخيوط اللي كتكون في الصدر. كتخرج لينا ان شاء الله باذن الله بهذه الوصفه هذه ان شاء الله. سواء وليداتكم او لا الكبار والصغار هذه الوصفه هذه. نبداو الوصفه على بركه الله. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا المكون اللي هو الخروب. حنايا حنا دابا في الموسم ديال الخروب، يعني هذا الوقيته راه موجود في السوق، يعني في اي بلاصه مشيتي كتلقى الخروب كيتباع. هذا الخروب هذا غادي ناخذو تقريبا واحد الكميه ديال جوج ديال الخروب، هكايا جوج كافيين يكونوا صغار. الا كانت كبيره تقدري تاخذي غير وحده كبيره. فهادو جوج صغار ديال الخروب غادي نحطوهم في واحد الكاس ديال الماء. غادي نحطوهم في واحد الكاس عفوا. من بعد غادي نزيدو عليهم ماء مغلي، يكون ساخن، ماء مغلي يكون سخون بزاف. ونخليوه حتى يطلق لينا هذا الخروب في داك الماء، يطلق لينا مزيان، ونشربوا هذاك الماء قبل النوم. يعني غنشربوه هو دافي، ما نخليوش حتى يبرد بزاف، نشربوه هو دافي يعني صالح للشرب. نقدروا نشربوه يعني ما يكونش سخون بزاف، يكون دافي. وغادي يكون طلق لينا هذا الخروب في الماء، وغادي نشربوه قبل النوم. يعني هاد الوصفه هذه غادي تشوفي النتيجه من بعد 3 ايام باذن الله، غادي تشوفي النتيجه. يعني الخروب يعني كيعالج المشكل ديال الكحه. وكيعالج بزاف ديال المشاكل ديال البرد اللي كتكون في الذات كامله. وكذلك غادي ننصح الناس اللي عندهم السكري يديروا حتى هاد الوصفه هذه، لان كتنزل السكري اولا كتقاد الخزان ديال السكري. الا تبعتيها هذيك الحلاوه اللي فيه ما تخافوش منها. زوين بزاف للمرضى السكري. هاد الخروب عنده بزاف ديال الفوائد. فاليوم انا جبت لكم على قبل الكحه، لان بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا المشكل في هذه الايام ديال الكحه. فهاد الوصفه يعني جد سهله. غادي تجيبي شويه كيما قلت لكم شويه الخروب وديريه في الماء مغلي، وتاخدي الماء ديالو يوميا تشربيه في الليل قبل النوم. وان شاء الله غادي تعالجك الكحه، سواء ناشفه سواء اللي كتكون عامره. هذاك البلغم او داك الخيوط اللي كتكون في الصدر كلها غادي تخرج باذن الله بفضل هذه الوصفه، بفضل الله سبحانه وتعالى وهذه الوصفه هذه ان شاء الله. يعني كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الاخبار. الوصفه جد سهله، ولكن الحمد لله وصفه يعني معالجه. كنعاود نذكر الناس اللي بالنسبه للناس اللي عندهم المشاكل في السكري او في عائلتهم شي حد عنده السكري، فانصحوه بالخروب في هذه الايام لانه موجود في السوق. الخروب كينزل اولا كيقاد الخزان ديال المرضى السكري. فكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كنشكر الناس اللي التحقوا بالقناه الجدد، كنرحب بكم وان شاء الله القناه ديالنا تنال الاعجاب ديالكم. وشكرا لكم دائما على التشجيعات. وما تنساوش اذا عجبتكم الوصفه تحطوا لي في التعليقات
يعني اللي عنده شي تجربه مع الخروب يحطها لنا في التعليقات، هكا باش تعمل فائده على الجميع. وشكرا لكم، والى اللقاء، نتلاقاو في فيديوهات جديده باذن الله.